السلام عليكم المتتبعين ديالي، كيف دايرين؟ اش اخباركم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد ونهار جديد. اليوم غنشارك معكم واحد الكيكه ديال التفاح. المهم مرحبا بكم كاملين المتتبعين جداد، كنقول لكم مرحبا بكم في القناة ديالي، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. والمتتبعين القدام حتى نتوما شكرا لكم بزاف، كنقول لكم عاوتاني مرحبا بكم في القناة ديالي، كنتمنى تعجبكم. واليوم غادي نشارك معكم هذه الكيكه هذه، بقاو معايا ما تمشيو فين، وعافاكم بارطاجيو القناة ديالي الا عجبتكم. وبسم الله على بركة الله. المهم هنايا درت كاس ونص ديال سنيده في المقله، غادي ندير فيه شوية ديال العافية، غير شوية ديال العافية باش يذوب لينا السكر يولي بحال الكراميل. المهم هنا غادي نعصر 3 الليمونات نعصرهم. ايوا مهم بقاو معايا ما تمشيو فين، كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، شكرا لكم بزاف بزاف. المهم انا غادي نعصر الليمون، 3 الحبات ديال الليمون. اللي ما تابوناش يتابونا، الله يجازيكم بخير. لا عجبتكم هذه القناة بارطاجيوها، شكرا لكم بزاف. المهم غادي نشكركم كاملين المتتبعين جداد والقدام. المهم هنايا راه السكر ديالنا كيذوب كيولي الكراميل، ها هو غادي نقادو بالمعلقه باش ما تلصق ليناش المسكوته ملي غادي طيب. نتوما صافي هنايا راه طفيت ليه العافية، وغادي نقاد كلشي بالمعلقه ان شاء الله. هانتوما غادي نستف التفاح ديالي، هاد التفاح قطعته ودرت شوية ديال عصرت ليه شوية ديال الحامض باش ما يكحلش لينا التفاح. المهم هنا غادي نستف التفاح. هاد الكيكه الصراحة كتجي زوينة، انا بعدا كتعجبني الصراحة. غير مرة كنديرها بالحرشه، مرة كنديرها بالطحين، واليوم غادي نديرها بالطحين وغادي ندير فيها الدوج واللوز. المهم غادي نقطع التفاح ديالي حتى نسالي وغادي نرجع معكم. هنايا غادي نحك ليها القشور ديال الليمون، حيت كتجي فيه واحد الريحة ديال الليمون الصراحة كتجي زوينة. المهم غادي نحك ليها القشور ديال الليمون هنا فوق التفاح، هانتوما غادي نحكيها. حيت هاد القشور ديال الليمون الصراحة كيعطي واحد الريحة ديال الليمون كتجي زوينة بزاف. هانتوما القشور ديال الليمون. هنايا درت 3 ديال البيضات، كاس ديال سنيده ما عمرش، كاس ديال الزيت حتى هو ما عمرتوش، العصير ديال الليمون. غنخلط كلشي مزيان. غادي ندير الطحين، غادي نخلط كلشي. غادي نزيد شوية ديال الطحين. هنا غادي ندير 2 خمارات. هنا غادي ندير اللوز والدوج، قطعتهم بحال هكا، وغادي نخلط كلشي. صافي دابا غادي نقاد مزيان. صافي غنقادها مزيان باش ما تجيش شي جهة طالعه وجهه هابطة، غنقادها مزيان. ايوا صافي غادي ندخلها للفران، مرة كتشد ليا نص ساعة، مرة 35 دقيقة، المهم على حساب. ها هي طابت، ها نتوما غتشوفوا. غادي نحيدها دابا حيت باقا سخونة، يلاه حيدتها من الفران وغادي نحيدها، حيت الا بقات حتى غادي تبرد ما غاديش تحيد لينا من المقله. يلا نتوما غادي تشوفوا بسم الله. يا ربي تسخر يا ربي. واحد جوج ثلاثة. هانتوما البنات شوفوا الصراحة جات واعرة. هانتوما البنات الشكل ديالها الصراحة انا بعدا كتعجبني والله، غير جربوها والله الا حتى تعجبكم حتى نتوما. المهم والله الا كتجي زوينة بزاف. ها نتوما البنات تشوفوا الكراميل ديالها كيفاش كيجي. ايوا دابا غادي نقول لكم بالسلامة عليكم، خليتكم على خير، نتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. بالسلامة عليكم، ما تنساوش ديروا j'aime وبارطاجيو القناة ديالي. شكرا لكم بزاف، باي باي.